السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. طبعا احنا هنعمل الكرنبايه الجميلة دي النهاردة، نعملها مع بعض. سمي كده بسم الله. اول حاجة سهلة وبسيطة، شلنا الدماغ هنورقها كده. طبعا انا معلقة على المية تسخن اهو، سهلة. ما تجيبيش الكرنب وانت بتشتري الكرنب، ما تجيبيش اللي مكبوسه قوي دي، صحيح بيبقى فيها ورق بس بتغلب على ما ايه، على ما تفككيها. بصي دي طلعت ازاي اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عايزاكي تخشي جوه الكرنبايه، صوري جوه الكرنبايه وريهم قد ايه جميله اهي. بصي بصي اتفكت ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم اهي. بسم الله الرحمن. مش هتاخد مننا حاجه. نشطفها بقى ايه شطفه بسيطه كده، بس لما تفك بس كده اهو. بصوا تفككي ازاي اهو. كانت زمان امي الله يرحمها تيجي عند الدماغ دي كده، عند القلب دي كده، بصوا كده، تفتحها بقى كده. معرفش كانت بتفتحها ازاي، تفتحها فتحه كده بتقور دي كده، تقوم جايه مليها ايه حبه رز وسايباها تستوي. تعالوا بقى نغسلها. بصوا بقى يا حبايبي، انا غسلت اهو حبه ميه حلوين كده. بصوا كمان انا هعمل ايه النهارده، مفاجاه هعملها معاك. عارفين البنجر اللي احنا بنخلي بيه اللفت واللي احنا بناكله عشان الانيميا ونحطه على الفراوله، ده الورق بتاعه. يعني مش بس البنجر اللفت بس اللي بيتحشى الورق بتاعه، وده كمان ورق البنجر. بصوا الورقه ايه عامله ازاي. انا طبعا غسلتها وخليتها زي الفل، ونقعتها بحبه ميه بخل كده حلوين عشان طبعا لو في اي حاجه تنزل. وده هنحشيه معانا النهارده مع الكرنب. تعالوا نكمل بقيه شطف الحاجه دي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بص بقى يا حبيبي، انا هحط حبه ملح حلوين كده في الميه بالسلق، ماشي. وطبعا انا ايه كبيت الميه اللي انا شطفتي فيها الكرنب، وهطلع الكرنب من النار من على الميه، من الميه السخنه كده هحطه فين، في ميه ساقعه عشان ما يتهريش مني. بس كده جنبنا ثانيه. جبت الطبق معانا اهو، الطبق بتاع الميه الساقعه اهو ميه نضيفه. تسلق كده سلقه بس عشان ما ينهرش مني، عشان على ما بخلص لو طبعا يعني كونتيه فوق بعضه كده على ما تخلصي وهو سخن كده بيتهري. بس كده الكرنب البلدي ما بياخدش وقت على في الميه السخنه اهو. طبعا انا ايه الورق بتاع البنجر انا هحطه في حبه ميه دافيين، مش في ميه سخنه، مش يعني مش عايز سلق زي ده، هو هيدبل سنه بسيطه وانا مش محتاجه منه اكتر من كده اهو. بسم الله اهو. عادي تحطي ورقه اتنين وتلاته مادام الحله واخده. نجيب بقى اول واحده احنا حطيناها كده، نطلعها اهو. شوف بقى احنا ما خدناش وقت ازاي اهو. تطلع من هنا تتحط هنا، بس اديك منها ورقه كبيره تاخد مننا وقت شويه. هكمل بقى بقيه السلق وارجع لكم تاني يا حبايبي. شوف انا حطيت هنا حبه زيت صغننين كده، صغننين ايه، حبه زيت كتار، و
هقطع البصلايه بقى معاكم كده. بسم الله الرحمن الرحيم. محشي يعني زيت، محشي يعني زيت. بس انا لسه هعمل تركه دلوقتي، اصبروا عليا. بصوا بقى يا حبايبي، معانا هنا ايه 2 ليا اهو، عشان احطهم بس كده ايه يدوني ايه ريحه حلوه في المحشي. متوفره عندك حطي، مش متوفره متحطيش، هو كفايه بس المحشي بالزيت وبس. بصوا البصلايه احمرت اهي. انا بقى كمان عايزاها تحمر عن كده. للمحشي بحب كده، للطبيخ بحب اللي يا دوبك اللون الجميل ده، انما للمحشي بحبها متحمره قوي، لان ده بيساعد على ان الطماطم تبقى برده متسبكه قوي. طبعا المحشي يبقى طعمه جميل جدا. البصلايه المحمره دي كده الايه، بسم الله الرحمن الرحيم كده. حط معانا هنا حبه من السبع بهارات كده اهو، وهنا بهارات المحشي بتاعتنا، حبه من البابريكا كده، حبه من الكاري. انا بحب احطه على المحشي يا جماعه، والحياه تجارب، جربوا الطريقه بتاعتي ومش هتخسروا حاجه، وتبقى مره من المرات عادي يعني، بس هتعجبكم انا متاكده. بصوا بتساعد على ان البصلايه تحمر اكتر ازاي اهو. هننزل بقى بالصلصه بتاعتنا، طماطم ضربينها في الخلاط. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط برده شويه ملح حلوين كده معانا، وطبعا اهم حاجه معانا حبه شطه وصى بيها الشطه دي فهمت كده. انا البصل اللي كنت منضفاه للتخديعه بتاعتنا شايله منه بصلايه، هقول لكم هنعمل فيها ايه في الاخر. اروح بقى ايه اسيبها اول اظبط ورق الكرنب، اخرعه كده. اسمها اخرعه ولا اخروعه؟ قولوا لي بقى في الكومنتات. بصوا بقى يا حبايبي، هنعدل الورقه كده اهو وامسكها كده واقوم جاي قطعه دي كده. بصوا بقى يا حبايبي، هوريكم انا بقطعه ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. بجيب دي كده اهو من هنا اهو، واعدلها كده، اقوم جايه ماسكاها كده اهو كده اهو. طبعا الصابع بتقطعي على حسب ما انت عايزه، في ناس بتحب طويل وفي ناس بتحب ايه الصابع صغنطات كده اهو كده اهو. العروق دي انا ما برميهاش، انا في الاخر هوريكم انا هعمل بيها ايه، بس الاول بقى ايه كده اهو كده. هنكمل برضو بنفس الطريقه دي. بصوا بقى الورق العروق دي احنا خلصنا اهوت الورق اهو. هوريكم بقى انا هعمل ايه بالعروق اهو. هنعمل ايه بقى؟ هنعمل ارضيه للمحشي بتاعنا اهو. يعني لو المحشي بتاعنا اتلدع مننا ولا حاجه غصب عننا، المحشي بتاعنا كله يفضل زي الفل، واللسعه هتيجي في الايه، في اللي انا مقطعينه في العروق دي كده اهو اهو. بصوا بقى يا حبايبي، احنا هنعمل ايه. بصلايه دي انا حطيت خرطتها الفرن اهوت، وهنا حبه فلفل، واحط عليهم حبه ملح كمان كده اهو ماشي، وحبه بقى من السبع بهارات، وحبه من بهارات المحشي بتاعتنا برضو. انا مش هحط كاري، انا هستكفى بس باللي انا حطيته على الصلصه. هدعكهم بقى جامد جامد كده. على فكره سر حلاوه محشي الكرنب في البصلايه دي،
واي محشي برضه، بس عارفه انتوا تحسوا انه في محشي الكرنب كده بيوديه في سكه تانيه. تاني كده معاكي كده اهو لحد ما الميه اللي فيه كلها. بص بقى بقت عامله ازاي اهي اهو. ادي الخضار بقى بتاعنا، نقلب كده شبت وكزبره وبقدونس، شبت وكزبره وبقدونس. الخضار بتاعك كتير يا ست ام ياسر، انا بحب الخضار كتير، خضار كتير طماطم كتير، خضار كتير طماطم كتير. المحشي بتاعي كده خضار كتير طماطم كتير. نحط بقى الرز بتاعنا اهو. ضروري يا جماعه لما تجيبوا اي خضار تغسلوه غسله محترمه، وبعد ما يتغسل ويتشطف يبقى كويس كده تنقعوه في الايه، في حبه ميه بحبه خل. نحط بقى الصلصه بتاعتنا كده اهو. نقلب كده. هناخد بقى الورقتين الغامقين في الكرنبه نخليهم هما ايه اول ناس اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اوام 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 اوام. شفتوا الارضيه بتاعت المحشي اللي عامله ازاي، متقلقيش يعني. متمليش الصابع قوي، وما تخليش على صابع المحشي من بره اي حبايه رز اهو. بسم الله. لسه محشي بقى ورق البنجر، لسه المحشي بتاع ورق البنجر اهو. الله يرحمها امي كانت تقول لك دي بقى كنا نفهم منها ايه، ان مفيش حبايه رز تبقى على صابع المحشي، سواء بقى بدنجان كوسه كرنب اي نوع محشي، المهم تقول لك ايه ما يبقاش فيه صابع، ما يبقاش فيه حبايه رز بره. بصوا يا حبايبي الكرنب بتاعنا خلص اهوت. ده الورق ده مش اخضر، الورق ده لما بيتسلق بيغمق اكتر طبعا انتوا عارفين. معايا بقى الورق بتاع البنجر اهو اهو. بصوا بتبقى فيه ورقه فاتحه كده ورقه غامقه كده، بس دي مش بايظه يعني، دي سليمه وزي الفل اهو. ماشي. احشي بقى كده. على فكره اللي قدامها الورق بتاع البنجر ده سليم، تجيب بص هنشيل الايه العين الاحمر ده اهو كده ونسيبها زي ما انتم شايفين كده اهو. تجيب وتجرب والله ما هتندم، طعمه جميل جدا. حاجه تانية مختلفه طبعا عن الكرنب وعن اللفت والورق بتاع الخس. الناس الاكيله فاهمه الكلام اللي انا بقوله ده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. ما بياخدش حاجه في السوا يا جماعه اهو. اشيل بس الزغنطاطه دي كده اهو. حبايب قلبي المحشي بتاعنا اهوت، انا خلصت خالص، هسوي بس علق عليه يستوي وبعدين ارجع لكم تاني. ماشي. بصوا الورق اللفت اخضر والورق البنجر جميل ازاي، اخضر وجميل ازاي. حبايب قلبي المحشي بتاعي خلص اهوت، لسه طالع من على النار اهو. ورق البنجر كمان خلص اهوت. يلا تشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد. يا ريت اللي يتفرج على الفيديو بتاعنا يتكلنا لايك ويكتب لنا في الكومنتات عجبه المحشي بتاعنا ولا لا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.